السلام عليكم اخوان، نتمنىكم كانوا تكونوا بخير وعلى خير. واليوم ان شاء الله غندور الفيديو ديالنا بواحد المقوله جميله العلامه المصري بن عطا الله السكندري اللي كيقول: اجتهادك فيما ضمن لك وتقصيرك فيما طلب منك دليل على انطماس البصيرة منك. اجتهادك فيما ضمن لك اي ان الانسان كيجتهد في المسائل اللي ضمنها الله عز وجل، بحال الرزق مثلا، شي حاجه اللي ضمنها الله عز وجل ولكن الانسان كيجتهد فيها. وتقصيرك فيما طلب منك، أن الإنسان كيقصر في المسائل اللي طلبها منه الله عز وجل، الصلاة، الزكاة، العبادات بصفة عامة. وهنا كيكون الإنسان مطموس البصيرة. والعبرة من هذه المقولة هذه ألا إلا كان الإنسان خصو يجتهد في المسائل اللي الله عز وجل، في الصلوات ديالو، في العبادات ديالو. أما الرزق راه شي حاجة مضمونة من عند الله عز وجل. ودابا ندخلوا في الفيديو ديالنا الإخوان، اللي هو عبارة على رسالة لأي أجير أو أي مستخدم أو أي واحد خدام عند الناس، وكذلك رسالة لجميع أرباب العمل. ولينا كنشوفوا بزاف ديال الناس اللي كيرضاو بالذل والإهانة والاستحقار والحقرة وبالسب كاع في بعض الحالات، غير باش يبقى يكمل مع واحد المشغل ولا مع واحد الشركة. وملي كتهضر معاه كتقول له علاش راضي بهاد الاهانه هادي ولا بهاد الشيء هذا، كيقول لك: وانا اذا خرجت من هنا في غنجبر الخدمه، وانا اذا فين مشيت في غنمشي. كيبدا يعطيك شي اسباب اللي كان الرزق على ديك البلاصه اللي خدام فيها، ماشي الرزق من عند الله عز وجل. وهذه هي الفئه اللي خلات ارباب العمل يحسوا فعلا بان الرزاق في يدهم ماشي في يد الله عز وجل، انه هو اللي كيتعامل مع داك الشخص هذا كانه واقف عليه. الا مشى من عنده ما عنده فيه يخدم، ولا ما عندوش يمين يدخل له الرزاق. وكذلك هي الفئه نفسها اللي ما كتخليش الشخص اللي بنفسه يخدم واللي كيعرف بان الرزاق في يد الله، لانه ملي كيتعاملوا معاه نفس المعامله اللي كيتعاملوا مع الشخص الثاني كيرفضها، وملي كيرفضها كيتسمى هو اللي ما صالحش. ونصيحه لهاد النوعيه ديال الناس: كيما انت محتاج خدمه، هذاك اللي مخدمك محتاج خدام. يعني نتوما بجبيكم واحد كيكمل الاخر. انت كتمشي تبذل واحد المجهود باش تشبر واحد طرف الخبز، وهو خصو اللي يبدا ديك المجهود باش يشبر طرف الخبز. يعني هنا نتوما بجبيكم كتكملوا بعضكم. فلهذا ما تعاملش ديك الشخص على انه هو مول الرزق ديالك، لان مول الرزق ديالك هو الله عز وجل، هو اللي كيرزقك، اما هذاك غير سبب. وانت كتاخذ بالاسباب وكتمشي لديك البلاصه هذيك وكتسعب فيها. فما تخليش شي واحد اخر يحس براسو هو اللي كيرزقك، باش ما تحولش من خدام نعبد. لانك ملي كتولي تصبر على الاهانات والسب وكذا ما كتبقاش ديك الساعه خدام، ما كتبقاش واحد الشخص ماشي لواحد البلاصه باش يدبر طلب الخبز. كتولي واحد الشخص ماشي عبد عند واحد الشخص اخر كيتحكم فيه كما بغى. وهذا هو الغلط، لانك كتمشي تما كما قلنا باش تبذل المجهود باش تاكل طرد الخبز، لا اكثر ولا اقل. كما انت كتمشي تخدم، هو محتاج خدام اللي غيجي يخدم. ايضا خصك تعامل الامور. وهنا كاين واحد الابيات اللي واعره صراحه في هذه المساله العزه النفس: عيش عزيزا ولو قصيت ضيقا، فالذل في قلب الرجال هلاك، ولا تحني رأسا لغير خالقك، فالناس مثلك والزمان دوار. والخلاصه اللي كنكونوا دينا من هذا الموضوع الاخوان: حيت تمشي تخدم شي بلاصه خدم فيها بنفسك بعزك، لان داك الشخص بيدو محتاجك كما قلنا. اذا تعامل معك شي معامله ماشي هذيك ومشيتي بحالك وتعامل مع واحد اخر ومشى بحاله، ما يبقى خدام مع حتى واحد وهو اللي مضرور. ديك الساعه يخدم الناس بالحقوق ديالهم وبالكرامه ديالهم. وما تكونش ديك الشخص اللي قال عليه ابو الطيب المتنبي: من يهن يسهل الهوان عليه، ما لي جرح بميت إلام. اي انك تولي واحد الشخص متانس بالدل، حتى الدل ما كيبقاش ياثر فيك كاع. ورساله لارباب العمل: اتقوا الله في الناس اللي خدامين معكم. هذوك اللي خدامين معك راه عمال ماشي آلات. راه واحد الشخص عنده كرامه وعنده حقوق. فراه ماشي من المعقول ان الانسان يضرب معك تماره ويعرق معك في الاخر ما يلقاش منك حتى التقدير. اعطيو الناس الحق ديالهم، ما تماطلوش في الاجره. راه الله يحسن لهم، كل واحد عنده الظروف ديالو، كل واحد عنده المصاريف ديالو. ما تحملوش بنادم فوق الطاقه ديالو. الكلمه الخايبه راه كتجرح، والظلم راه كيبقى في القلب، والدعوه المظلوم ليس بينها وبين الله حجاب. فراه المسؤوليه كبيره، وكل واحد غدا قدام الله يتحاسب على داكشي اللي عمل. فاذا جعلك الله سبب للرزق شي واحد، كون حتى سبب في الفرحه ديالو، ماشي سبب في القهر. وعاملوا الناس بالمعقول وبالنيه الزوينه وبالكلمه الطيبه، حيت الدنيا دواره، اليوم ليك وغدا عليك. وخافوا من نهار تلقاو كل شيء فيها قدامكم، لا مال ينفع ولا منصب، غير الاعمال ديالك. وتحيه كبيره لاي واحد كيخدم بالنفس وكيعطي من جهده بالصدق وبكرامه، فكيستاهل كل التحيه والتقدير. كذلك تحيه كبيره لاي رب عمل كيعامل الخدامين اللي عنده بالعدل والنيه والكلمه الطيبه.
وكيعرف باللي الرزق ماشي غير فلوس ولكن ضمير وراحة. فتحية كبيرة لكم، والله يكثر من أمثالكم، والله يبارك في الرزق ديالكم. وهنا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو الإخوان، شكرا على التتبع ديالكم، والله يصلح الأحوال ديالنا، والسلام عليكم.